السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله نتوما ووليداتكم والعائلات كاملين. بغيت نشارك معكم هذا المشروب ديال اليانسون. كما كتلاحظوا هاد الوقيته ديال البرد الصراحه الوليدات كلشي مرض ومكحكحين. انا بعدا ولادي مهلوك، كان هاد يومين ما قراوش بالرواح واش جابوا العدوى من المدرسه ولا داك البرد ديال الصباح الله اعلم، لحقاش قال كلشي مريض. المهم عييت بالدواء صراحه، ولكن من الاحسن بقاو تعاونوا وليداتكم حتى بهاد المشروبات الدافئه. كما كتعرفوا ان اليانسون فيه فوائد كثيره للبرد وداكشي، وكيرفع حتى المناعه ديال الانسان، يعني صالح للكبار والصغار ما فيه حتى شي ضرر. هكذا كتاخذوا شي شويه، خديت هكذا شويه ديال النجيمات كنغسلهم من الماء الا كانت فيهم شي غبره وداكشي، وكنديرهم في البراد وكنغلي الماء مزيان وكنكبو على داك البراد صافي، وما كنخليش داك، ما كنخليوش يغلى، غير كنكب عليه داك الماء طايب وكنغطي البراد ديالي وكنخليه واحد 10 دقائق. وتقدروا تحليوه بالعسل اولا بالسكر على حسب رغبه كل واحد، ولكن من الاحسن الا كان عسل طبيعي يكون احسن باش يكون المفعول ديالو مضاعف. وكنتمنى الشفاء للجميع.